كده ده حصان زي الحصان اللي ماشي ده. اجي مع الخيل بقى. اجي بقى على الخيل. يلا. لا لا صعبة قوي. عندي اصلا مقرص. انا عامله تحاليل وفي مقرص. صعب قوي. مفيش اي علاج ليها ولا حاجه؟ لا ممكن في حاجه اسمها بروكوزاماين اللي هو الماده الفلانيه. اخدت فيها؟ لا ده دواء. دواء؟ طب حضرتك قلم يا حضرتك. في حد هنا ما تعرفوش؟ سلم عليك. سلم على حد ثاني. انا عنده لا مش هيجي يعني. طلع ايدك سلم عليك. سلم عليك. اعطر حد قاصد فرق زي ما هو على راس على راس عند الغروب. بس انا مش هوصل لتحت. معروف بيتنطط ازاي. ما حصلش. فين؟ هنا؟ لا يمكن. لا يمكن. نشر معناها كده اكبر من كده. بتكلم عن دي ساعات خليك امك او ابوك.
لا سلسل كده سلسل أول مرة طيب اديك الكام بتاع الدكتور كده ان شاء الله بالطياره. لا تكلف بس عشان مش هيتكلم اخد نفس كبير بس طلعه سيلفيا ما حصل ايوه مركز فين بقى؟ مدينة نصر مكرم عبيد. عندك كم سنة؟ ايه الاخبار؟